أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. واذكروا الله في أيام معدودات. واذكروا الله في أيام معدودات، ومن تأخر فلا إثم عليه. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على في قلبه. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على في قلبه. ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس من يشري نفسه وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها. ويسلك الأرض والنسل. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الأرض والنسل، والله لا يحب الفساد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ سورة الكهف آية نمبر 60. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فاتخذ سبيله وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فاتخذ سبيله فلما بلغا مجمع بينهما نسيا قال لهم موسى ألقوا. فلما بلغا مجمع
بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا فلما جاوزا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما إن تبدوا شيئا أو سورة أحزاب آية نمبر 56 إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما يا